Avant d'entamer les, la continuité de ce chapitre, voilà, on va voir maintenant quelle est la composition minéralogique. يعني غادي ننزلوا بالنسبة للمجال ديال الذرات كيفاش كتكون إذا الصخور ou bien les roches, comment ils sont de point de vue minéralogique. Alors, on va voir maintenant que on va supposer qu'on a une minérale كما نهضروا بحال لي مينيرال argileux يسمى بالمعادن الطينية. دونك بالنسبة للمينيرال argileux on a اللي constitué إلا مشينا إذا التركيبة الذرية غنلاحظوا بأنه كتكون مجموعة من الطبقات. عندنا إذا واحد لاكوش هذه كتسمى كوش اللي هي دونك كما كتلاحظوا هذه كوش اللي هي تيترايدريك وهذه كوش اوكتايدريك كوش تيترايدريك. يعني كتلاحظوا اذا جوج ديال كوش تيترا كتوسطهم واحد كوش اوكتا. دونك علاش كنعني بكوش تيترا يعني طبقه تيترا كتعني 4 ادريك يعني بحال الاضلاع يعني الاوجه. كما كتلاحظوا هنايا هذه اللي بالاخضر هي ذرات ديال السيليس كاتيون تيترايدريك هما ذره ديال السيليس. داكشي باش كنسميو سيليكات تالومين. هاد السيليس هذا كيكون رابط روابط مع 4 ديال الذرات ديال الاكسجين وهاد الروابط هادو بحال شي بناء ان كونستركسيون. دونك هاد البناء هذا كيتكون على شكل كما كتلاحظوا هنايا في 3 ديمونسيون على شكل اللي هو هرم فيه 4 ديال اوجه سميناه تيترا كوش تيترا. كنلاحظوا كوش تيترا بحالها ولكن بيناتهم كتكون واحد كوش اوكتا يعني بحال قلتي جوج ديال الهرمات ولصقتيهم يعني 4 من الفوق و4. دونك 4 د الاوجه و4 ديال الاوجه فانو دوني بيان سور 8 تيتر يعني 4 ديال او 8 ديال الاوجه. داكشي باش سميناه. كذلك كنلاحظوا هنايا عندنا 3 ديال لي كوش مع 3 ديال لي كوش وبيناتهم كيتسموا ليسباس انترفوليير يعني هو كيكون ما بين هاد جوج طبقات. دونك هنا شنو كتلاحظوا اذا بان داك الالومنيوم كيمكن له يكون ما بين في هاد لي كوش اوكتايدريك وكيمكن له يكون كذلك حتى في هاد لي كوش هادو. دونك اذا التغيرات ديال هاد لي كوش هي اللي كتعطينا الفروق اللي كاينه ما بين لي غوش وما بين حتى لي سيليكات دالومين. دونك اون فوا فواغ كما كتلاحظوا هنايا ليسباس انترفوليير كاين ما يسمى كاتيون انترفوليير لكن كيحيطوا به واحد الذرات ديال الاكسجين. فوالا. Alors, bonjour. On va voir deuxièmement les roches métamorphiques dans les zones de collision. Donc, comme vous savez, donc les zones de collision, on a un affrontement entre deux croûtes terrestres, bien d'où donc l'éthosphère continentale. On va voir c'est une augmentation de pression, bien de température. On va voir ces variations de température et de pression. Alors, comme vous savez, tant qu'on a une augmentation de la température et de la pression, bien sûr, il va y avoir bien sûr une augmentation de métamorphisme.
Alors, on va voir les types de roches qui existent dans les zones de collision. Les مناطق تصادم comme les roches. Il y en a le schiste vert qui va nous donner donc le micaschiste et va nous donner le gneiss. Alors, lorsqu'il y a augmentation de la température ou bien de la pression, on va voir quel est donc qui est le plus grand dans son augmentation, est-ce que la température ou bien la pression. On va voir une modification de ce schiste vert, يعني هاد الصخرة ديال الشيست الأخضر, il va nous donner le micaschiste وفي الآخر يعطينا du gneiss. Donc chacun des roches est caractérisé par une structure donnée. La structure de schiste vert, schisteuse, dans le sens des minéraux indique le sens des forces mécaniques. Alors le sens إذا كما شفنا إذا هاد les minéraux إذا كان الاتجاه ديالهم بحال هكا كيكون بحال هكا, يعني أن لا فورس غادي تكون هكا من هاد الجهة ومن هاد الجهة. فوالا كما شفنا. دونك بالنسبة لي مينيرو اللي كيميزو لو شيست فيغ, يعني لقيناهم كنعتبرو شيست فيغ, هما السيريسيت اي الكلوريت. essentiellement كيكون اللون ديالو أخضر ou bien vert. On va voir les micaschistes qui sont donc la structure schisteuse foliée. donc هنا كتزاد كل ما تزاد سيدان القوة ديال الضغط donc كتحول من لا شيستوزيتي للفولياسيون, يعني شيستوز شيستية ثم التوريق لا فولياسيون. لي لي دو مينيرو سون سامبل ا كليفي, يعني يمكن لها اذا انها سيبارا بانها تعزل فيما بينها. دونك كتلقاو اذا واحد دونك هالو لي دونك بحال قلتي اذا مجموعه ديال المينيرو اللي هي دونك تنضم على شكل اللي هي خطوط هنا كما كتلاحظوا ولا طبقات, دونك على شكل توريق, ماشي اوراق يمكن لهم يتعزلوا فيما بينهم. كليفاج وانه هو يمكنهم يتعزلوا. كذلك كنلاحظوا اذا هنا كاين لي مينيرو كي كاركتيريز لو ميكاشيست هما لي لي دو بيوتيت موسكوفيت كيتسموا الميكا كلير, اي لي لي دو كوارتز. فوالا هادو اللي بالبيض هنا كيتسموا الكوارتز. فوالا on va voir aussi bien sûr le gneiss c'est folié, يعني كتحول من الشيستو الى فوليé يعني التوريق. donc les lits de minéraux distincts sont non clivés, pardon, sont non clivables. يعني la différence entre le gneiss et le micaschiste هو ان هذا دو لي sont facilement séparables, يمكن لهم يتعزلوا بيناتهم هاد الطبقات هادو, لكن هنا ما يمكنش, يعني متداخلين بيناتهم ما يمكنش غادي يتعزلوا. دونك on va voir donc les mica, les sombres, quartz et les feldspats. هادو هما les types de minéraux اللي يمكن لهم يكونوا اذا هنايا في donc في الجنايس. on va voir maintenant c'est maintenant هنايا بالنسبه للملاحظه الصخره بالعين المجرده. كما كتلاحظوا اللون ديال الصخره اللون ديالها اذا في الواقع. دونك فوالا donc كنلاحظوا هنايا schiste, donc c'est le schiste vert, pardon. donc on a les schistes verts, le micaschiste, le voilà le schiste vert, le micaschiste et le gneiss. voilà donc هنا شنو كتلاحظوا ملاحظه صفيحه دقيقه بالمجهر المستقطب. كما كتلاحظوا donc on a les سيريسيت كما شفنا والكلوريت. دونك هادو هما كيميزوا الشيست الاخضر. دونك هذا الكلوريت كيكون باللون الاخضر والسيريسيت كيكون بالوان اللي حتى هي فاقعه دونك فاتحه. بالنسبه لهنا المعادن موجهه على شكل صفائح, دونك كيكون على شكل ديكليفاج. دونك فوالا دونك بالنسبه للبنيه لا ستركتور قلنا سي شيستيه. بالنسبه للتركيب العيداني كيصون دونك كاين معادن طينيه, دونك لي مينيرو ارجيلو كوم لو كلوريت اي لي سيريسيت. دونك هادو كيتسموا كما قلنا سيليكات دالومين. التركيب الكيميائي, دونك التركيب الكيميائي كما كتلاحظوا عندهم تقريبا ثلاثه نفس التركيب الكيميائي, كيتكونوا من 60.2% ديال السيليس, ومن بعد كنلقاو نسبه كبيره عاوتاني ديال الالومنيوم. داكشي باش تسمى سيليكات دالومنيوم. عاد كنلقاو اكسيد الحديد وكاين اكسيد البوتاسيوم بنسب اللي هي اقل. دوزو دابا الميكاشيست. دونك الميكاشيست كتسمى كتو الصوره ديالو اذا
بالعين المجردة. هذا هو الشكل ديالو ميكاشيست. كنلاحظوا إذا بالنسبة للامانس الصفيحات الصفيحة الدقيقة، شنو كتلاحظوا كتكون لي ميكا هما اللي بالأسود كيديروا واحد طبقة. كاين عاوتاني المرور اللي هو الكوارتز كيكون اللون ديالو منطفئ حيت كنديرو في المستقطب. كاين عاوتاني البيوتيت والموسكوفيت حتى هما سيسون دي ميكا كيكون عندهم ألوان اللي هو زاهية يعني فاتحة. أسرا من المرو وأسرا من البيوتيت والموسكوفيت، هادو سون دي ميكا نواغ و ميكا بلون. يعني هادو هما دونك هادو طبقة دونك اللي كتسمى أسرة دي لي هما الأسرة دونك من المرو هما هادو. وكاين أسرة من الميكا سواء دو بيوتيت ولا من الموسكوفيت. بالنسبه للبنيه لا ستركتور هي توريق بيان فولياسيون كتكون سهله الانفصام، يعني هادو يمكنهم يتعزلوا بيناتهم. دونك هاد لي ميكا المرو كيلو يتعزلوا. بالنسبه للتركيب العيداني وبيان لا كومبوزيسيون مينيرالوجي كتكون المرو اللي هو الكوارتز بيوتيت والبيجادي كيتسموا كذلك سيليكات دولمين. علاش؟ لان التركيبه الكيميائيه كتكون تقريبا من 60 كما كتلاحظوا هنا تقريبا نفس التركيبه 60 هنا 19 و20 يعني متقاربين نفس الشيء سيليكات دالومين. لاحظوا دابا بالنسبه للغنيس هذا هو الغنيس دونك كتكون هنا شنو كتلاحظوا كتبدل البنيه. دونك تعاقب أسرة فاتحة مكونة من المرو والفيلدسبات مع أسرة مكونة من البيوتيت داكنة من البيوتيت. فوالا دونك هذا هو المرو ولا الكوارتز وهذا الفيلدسبات تعاقب. دونك هنايا التوريق لكن غير قابل للانفصام على عكس هنايا. دونك ما يمكنش الا قاش متداخلين هنا ما يمكنش غادي نعزلو سرير عن اخر. فوالا دونك بالنسبه للتركيب العيداني كومبوزيسيون مينيرالوجيك كاين المار والبيوتيت دونك الفيلد سبات البيجادي والسيليمانيت كذلك كيكون هنا السيليمانيت دونك كيتسموا سيليكات دالومين. دونك السيليمانيت هنا هي ظهور ديال السيليمانيت. هنا شنو كنلاحظوا اذا بالنسبه للنسبه ديال السيليكات كتزاد مقارنه مع الالومنيوم. وهنا اذا علاش؟ لانه كيظهروا واحد دي مينيرو جداد بحال السيليمانيت هنا. دونك بالتالي كتبدل هاد التركيبه الكيميائيه ولكن في الاصل راه نفس التركيبه الكيميائيه. اذا بالنسبه للاستنتاجات اللي يمكن نستنتجوا هنايا هو ان هاد ثلاثه ديال لي مينيرو ميتامورفيك ولا دونك عندهم نفس الاصل دوريجين. كذلك هنايا كنلاحظوا هناك تغير البنيه مع ارتفاع في الضغط والحراره. من هنا لهنايا كتغير البنيه كما كتلاحظوا كتكون شي توريق ثم توريق غير قابل للانفصام. كذلك كنلاحظوا اذا اختفاء دي مينيرو بحال الكلوريت هنايا وظهور دي مينيرو اخرين كيتسموا دونك بحال السيليمانيت دونك كيدخلوا مينيرو اخرين. لكن كما كتلاحظوا بالنسبه للمرو ديما كنلقاو بزاف هنايا الكورز. Alors, donc, pardon, l'analyse chimique montre que la composition chimique de ces roches de la zone de collision est semblable. Donc des roches silico-alumineuses, ou la silicate alumine. Alors que leur composition minéralogique est différente, bien sûr, غادي تكون بنية التركيبة الكيميائية مختلفة. Ces roches proviennent donc de la même roche d'origine, bien sûr, qui a connu des métamorphismes grandissants au fur et à mesure de rapprochement lithosphérique. يعني كيتقابلوا هادوك لي ليتوسفير بيان سور كونتينونتال كيوقع داك التجاذب لافرونتومون كتزاد ديك الضغط وهاد الضغط كيكون واحد ميتامورفيزم يعني واحد منطقة تحولية وكيؤدي إذن أن هادوك لي مينيرو في الأصل كيبقوا عليهم إذن تغيرات. دونك il y a transformation d'un minéral à des autres minéraux par l'augmentation de la métamorphisme. On va avoir une conclusion. Le métamorphisme est l'ensemble des processus qui induisent des modifications minéralogiques texturales d'une roche. C'est ça qu'on a vu bien sûr avec le schiste vert, mécaschiste gneiss. À l'état solide et sous l'effet de la température, de pression et des fluides. Voilà. On va voir maintenant en arabe qu'est-ce que ça veut dire. Donc التنضد هو l'étage. دونك هذوك الاسره اللي شفنا اذا هو كيتسمى التنضد. هو نوع من التطبق تبنيه مكونات الصخره وهو ناجم فقط عن ظاهره التصب. يعني كيوقع يعني طبقات كيتعاقبوا اذا وحده فوق وحده. راه شفنا هادشي في اولى باك. اذا عاوتاني اذا المرحله الاخرى اذا حيت كتزاد القوه ديال الضغط كتوصلوا لما يسمى به الشيستيه لا شيستوزيتي.
دونك التوريق أقل أو أكثر دقة تكتسبه الصخور المتحولة بفعل عامل الضغط بيان سور، يختلف عن التطبق كما يمكن أن يتجزأ إلى صفائح منتظمة. يعني كيما غنلاحظوا إذا يمكن له يعطينا بحال شي وريقات صغيورين هكا ويمكن لهم تعزلوهم هادوك الصخور على شكل وريقات. كاين عاوتاني المرحلة اللي كتجي من بعد ارتفاع ديال الضغط، اغمونطاسيون دو بريسيون، التوريق أو ما يسمى بلا فولياسيون، بنية واضحة ببعض الصخور المتحولة حيث يضاف إلى الشيستية تمايز معدني بين أسرة ينتج عنه تكوين وريقات. نفس الشيء كذلك هنايا، ولكن هنا دونك صعبة الانفصام، دونك il ne peut pas être séparé donc les unes des autres. On va voir maintenant les facteurs de métamorphisme et notions de minéral index et de facies métamorphique. On va voir يعني العوامل ديال التحول وكذلك المعنى ولا notion de la minéral index ولا المعدن المؤشر et bien sûr le facies de métamorphisme, facies métamorphique ou la سحنات التحول. On va voir tout ça. La première des choses qui sont les facteurs de métamorphisme. Donc l'augmentation de la pression ou de température entraîne des réactions minéralogiques. Bien sûr, ارتفاع ديال الضغط مع ديال الحرارة سيؤدي bien sûr إلى des réactions minéralogiques. والتفاعلات اللي هي تسمى minéralogique. En effet, certains minéraux deviennent instables dans les nouvelles conditions, comme on a vu bien sûr le chlorite dans le schiste vert. Alors qu'on a un اختفاء des minéraux, donc ils ne sont pas stables, ils vont transformer en d'autres minéraux, bien sûr, de pression de température qui se transforment. En même temps, apparaissant des minéraux nouveaux stables dans ces conditions, comme on a vu dans le sélémanite. La température augmente en fonction de la profondeur, gradient géothermique. Donc, lorsqu'on s'enfonce dans la Terre, dans les couches de la Terre, bien sûr, il y a augmentation de la température ou de la pression. Mais lorsqu'il y a augmentation de la température, on l'appelle ça un gradient géothermique. Donc, c'est 30 degrés par 1 kilomètre, je pense. Donc la valeur de cette augmentation varie d'une zone à l'autre. Bien sûr, la valeur de la gradient géothermique varie d'une zone à l'autre, soit qu'elle est, bien sûr, elle est active sismiquement ou bien elle est stable. Elle est faible dans les zones géologiquement stables et forte dans les zones géologiquement actives. Bien sûr, on va voir quelles sont ces zones qui sont géologiquement actives. Donc ce sont les limites des plaques tectoniques. La pression varie en profondeur sous l'action de la masse des roches. Donc, les forces tectoniques et la pression partielle des fluides, comme le CO2 et la vapeur d'eau. Donc, on a vu, bien sûr, donc, qui va augmenter, bien sûr, l'effet de la pression, de la température, c'est aussi la présence de CO2 et la présence des vapeurs d'eau. Donc, ces deux, bien sûr, facteurs augmentent aussi. Donc l'action de pression de la température et conduit bien sûr à des déformations plus ou moins grandes. Alors on va voir notion de la minéral index, notion de minéral index et le facies métamorphique. On va voir la première des choses, c'est le minéral index ou là المعدن المؤشر، يعني يؤشر على واحد المنطقة اللي هي واحد condition متشابهة. Certains minéraux sont sensibles aux variations de pression et de température. يعني comme le chlorite dans le schiste, lorsqu'on va augmenter la température bien de la pression, il va se disparaître. Bien sûr, pourquoi? Donc on va voir. Donc si certains sont sensibles يعني حساسين يعني دغيا كيختفيو par la تغيرات ديال la pression et la température. Ces variations provoquent des réactions minéralogiques. Donc, هذه التغيرات تؤدي إلى donc تفاعلات donc عيدانية أو minéralogique. حيث كنهضروا على minéralogique, c'est donc l'agencement ou là donc l'agencement des atomes dans les molécules. Voilà. Et ainsi la transformation d'un minéral en autre. Chacun de ces minéraux est stable dans des conditions déterminées de pression et de température. Voilà, donc comme le chlorite dans le schiste, donc il est stable dans des conditions donc précises. Donc lorsqu'on augmente la température ou bien la pression, donc les liaisons chimiques
entre les composés de ce minéral, il va être donc il va se rompre bien sûr pour donner donc un autre minéral. Si on le rencontre dans une roche métamorphique, il indique que cette roche a subi ces conditions. Voilà. Donc, chaque minéral, il est caractérisé ou bien il apparaît dans des conditions de la pression-température. يعني كل معدن راه تيظهر في واحد الظروف ديال درجة الحرارة والضغط. يعني إلا لقيناه في واحد الصخرة دونك هذا تيبين لنا بأن ديك الصخرة ها هو الضغط ودرجة الحرارة اللي تكونوا فيها إذا. يعني داكشي باش هضرنا على المعدن المؤشر. Ainsi, ce minéral s'appelle minéral index. وهاد لي مينيرو هادو كما كتلاحظوا إذا بأنه يعني إذا هما كيكونوا حساسين دونك وكيميزوا لنا واحد الظروف معينة ديال درجة الحرارة والضغط. On va voir les réactions minéralogiques comme on a vu. Donc, certaines réactions suite à un métamorphisme croissant. Alors, lorsque on a في واحد المنطقة إذا واحد لا زون بلاجيوغلاز مع البيروكسين مع الرو وإلا رفعنا إذا من الضغط درجة الحرارة غادي يعطينا واحد لي مينيرال جديد سميتو لونفيبول. يعني كيتفاعل البلاجيوغلاز والبيروكسين مع الماء كيعطينا لونفيبول. كذلك إلا تفاعل البلاجيوغلاز مع هاد لونفيبول ومع الماء كيعطينا عاوتاني كلوريت مع لاكتينوت. دونك هاد الشيء بحال اللي قريتو إذا في الكيمياء دونك التفاعلات الكيميائية. كذلك البلاجيوغلاز مع الكلوريت زائد لاكتينوت فوالا. يعني هاد الكلوريت مع لاكتينوت اللي زدنا لهم بلاجيوغلاز غادي يعطيونا الجلوكوفان يعني واحد معدن جديد مع لو. كذلك عاوتاني هاد الجلوكوفان الا تفاعل مع بلاجيوغلاز غيعطينا كرونا مع جديد مع دونك هنا كاين لو ميتامورفيزم مرتفع اذا فوالا. كل ما كان الارتفاع ديال الميتامورفيزم وهادو يمكنهم يتصادفوا بحال الجلوكوفان يتصادفوا مع البلاجيوغلاز باش كيعطيونا اذا كرونا. دونك هادو التفاعلات اللي كيوقعوا اذا في soit dans les zones de collision, bien des zones de des zones de subduction. On va voir maintenant les faciès métamorphiques أو ما يسمى بسحنات التحول. Donc le سحنات التحول. Selon les conditions de pression et de température, on peut déterminer les domaines de stabilité d'un ensemble de minéraux. Donc, on a parlé d'un seul minéral et ses conditions de pression et de température. Maintenant, on va parler de plusieurs minéraux. Donc, plusieurs minéraux, il va déterminer une zone. Donc, une zone de stabilité de ces minéraux. Donc, ce domaine s'appelle faciès métamorphique. Voilà, ainsi on peut déterminer plusieurs faciès métamorphiques. Exemple de faciès de schiste vert et faciès de schiste bleu et faciès d'éclogite. Voilà, donc كما كتلاحظوا هنايا comme donc les faciès de schiste bleu, faciès donc schiste vert. donc هي لا زون كامله كتسمى فاسيس دو شيست فيغ وهذه لا زون دونك دو شيست بلو. يعني كتلاحظوا بانه الا بغينا نشوفوا الحدود ديالها يمكننا نسقطوها من هنا ونسقطوا من هنايا. دونك اش تعطينا اذا هادو الحدود ديال لا بريسيون. بغينا نشوفوا الحدود اذا ديال لا طومبيراتور غنسقطوا من هاد النقطه هنايا ومن هاد النقطه هنا. يعني اذا بانه الا دونك اذا بغينا نديرو هادشي دونك اكسبيريمونطالمون الا درنا واحد درجة الحرارة ما بين تقريبا 100 و 300 وواحد لا بريسيون ما بين تقريبا 500 و 1300 غادي تطيحوا في هاد الشيست بلو. نفس الشيء كذلك بالنسبة للفاسيس ديال لونفيبوليت الفاسيس ديال ليكلوجيت. دونك بحال هاد الفاسيس ديال ليكلوجيت كما كتلاحظوا كتكون هي في هذه المنطقة هذه كتعني إذا بأنه ضغط كبير. ولكن إلا هبطو هنا في درجة حرارة صغيرة دائما ليكلوجيت كتعطينا في الضغط الكبير. هنا عاوتاني هاد فاسيس ديال الجرانوديوريت دونك كتلاحظوا بأنها لا طومبيراتور كبيرة. لكن عاوتاني في هذا الوسط بحال هنايا لونفيبوليت كتعني إذا ضغط كبير مع ضغط فوالا ضغط كبير مع التمبيراتور كبير. فوالا on va voir
دونك كما كتلاحظوا هنايا سي اون arabe alors on a les roches voilà les roches et les réactions et les minéraux index. Donc, comme le mica-schiste et le moscovite, quelles sont les réactions? Donc, le chlorite plus le moscovite réatena, donc le BGD. Alors, les minéraux qui يميزوا الميكا-schiste de moscovite, moscovite مع الكلوريت. كاين عاوتاني بالنسبة للصخرة ديال الميكا-schiste دو نوعين من الميكا. غير كما كتلاحظوا كل ما انتقلنا من هذه الصخرة لهذه الصخرة هذه كتزاد ما يسمى بالتحول كيتزاد. الور من الميكا كتلاحظوا موسكوفيت متبقي اذا، كذلك الكنايس دو نوعين من الميكا. دونك كما كتلاحظوا شكون هما المعادن المؤشره؟ بيوتيت واختفاء الكلوريت. دونك هنا الكلوريت اذا هو حساس اذا دونك لي سونسيبل ما غاديش يبقى يصبر على الزياده ديال الحراره والضغط. كنايس دو بيوتيت، واخيرا كنايس ابيض. كما كتلاحظوا هنايا الانتقال في التفاعلات. دونك هذا مع موسكوفيت عطينا بجدي، كذلك المرو كذلك مع الموسكوفيت يعطينا هاد السيليمانيت مع الورطوز مع السيليمانيت زايد بيوتيت زايد فوالا. ونفس الشيء كذلك بالنسبه لهنايا ديال الكورديريت، وفي الاخير يعطينا اختفاء ديال البيوتيت مع الزياده ديال الضغط ودرجه الحراره. الوغ سو سون لي فاسيس هنا. دونك الى زادت الحراره مع ازدياد ديال الضغط بالنسبه وذا كذلك ازدياد ديال العمق هنايا 20 40 كيلومتر. شنو كتلاحظوا بالنسبه للسحنات؟ كاينه دونك لا فاسياس ديال الشيست فيغ، كاين فاسياس ديال الشيست بلو، فاسياس دي دي زامفيبوليت، فاسياس الجرانيتات. دونك كما كتلاحظوا هنايا هاد الفاسيس هادي راه هي دونك هاد الخط هذا بعدا كيتسمى الانصهار الجزئي. يعني اذا كيوقع اذا الى ارتفعت درجه الحراره كتفوت ديك 700 دوغري سي. دونك حيت كتفوت 700 دوغري سي كنطيحو في ما يسمى بسحنات الجرانيتات وبين فاسيس دي جرانيت. فوالا هاد فاسيس دي جرانيت يعني درجه الحراره مرتفعه، دونك سي تيرميك. هنا عاود السحنات لي كلوجيت كنلاحظوا هما بريسيون كبيره، دونك كتميز البجدي مع جديد. دونك السحنات لي كلوجيتات كتميز الضغط الكبير، السحنات الجرانيتات كتميز درجه الحراره الكبيره، والسحنات لونفيبوليتات اللي فيها ديستين مع السيليمانيت مع اندلوزيت دونك هادي كيكون فيها الضغط اللي هو متوسط، ضغط موين و طومبيراتور موين. هنا كتميز كذلك نفس الشيء بالنسبه للسحنات الشيست الاخضر. لكن هنا شنو كتلاحظوا؟ يعني بريسيون موين، لكن بريسيون موين كما كتلاحظوا مع درجه الحراره منخفضه. هذا بالنسبه لسحنات الشيست الازرق.